طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الدكتور محمد بولوز، مرحبا بك في موقع الإصلاح. آه كنرحبوا بك في هذه الأيام ديال العشر الأوائل من ذي الحجة الموافقة لموسم الحج. وأيضا في سياق الحركة لاحظنا نزول منهاج تربوي جديد. بغيناك تكلم لنا هذا المنهاج التربوي الجديد اللي سميتو سبيل الفلاح. كيفاش تولد هذا المشروع هذا وما هو مضمون ديالو؟ بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. بدوري أبارك لإخواني وأخواتي ولعموم المسلمين مناسبة هذه الأيام المباركة التي هي أعظم أيام الدنيا. نسأل الله تعالى أن لا يحرمنا أجرها وفضلها، ووفقنا لأن نملأها بالصالحات وبالدعوة إلى الله سبحانه وتعالى. مشروع سبيل الفلاح هو استمرار بعناية واهتمام حركة التوحيد والإصلاح بالدعوة والتربية والتكوين، فهي من المهام الأساسية والرئيسية في تواجدها وفي رسالتها وفي ما تريده للناس أن يتربوا على هذا الدين وأن يستقيموا عليه. إذا من هذا المنطلق دائما في اهتمام وفي صلب الحركة يعني العناية بالبرامج التربوية. فعبر المراحل التاريخية للحركة كان هناك يعني برامج لا قبل الوحدة، فكان لكل فصيل من الفصائل التي يعني تمت الوحدة بينها كان لها برنامج تربوي خاص. إذن عندما تحققت الوحدة المباركة وضع برنامج انتقالي، وكان الهدف منه هو تدعيم يعني هذه الوحدة وترسيخها في النفوس والتركيز على القيم التي تخدمها. بعد ذلك يعني عندما انتقلنا إلى المرحلة العادية انطلقنا إلى بناء برنامج رسالي، وهذا البرنامج بطبيعة الحال توخينا منه انتقال إلى دور الإشعاع الرسالي وحمل هم الدعوة ويعني التفقه في الضروري من الدين. بطبيعة الحال في هذه المرحلة كنا نكتفي بوضع جدادات لإخواننا وأخواتنا، بمعنى فيها نصوص أساسية وفيها المحاور الرئيسية التي ينبغي أن يستهدفوها في دروسهم، وفيها أيضا عناية بالنماذج البشرية. فكنا نترك كامل الصلاحية للمربي لكي يجمع مادة درسه، فقط أن يراعي تلك الجدادة. ثم بعد حين فكرنا أن يكون عملنا التربوي عملا علميا مدروسا، فاجتمع عدد من خبراء الحركة وقاموا بنوع من التشخيص للوضعية التربوية، انطلاقا من أن يعني التربية والتكوين جاءت في رؤيتنا الاستراتيجية كمحور أساسي وجوهري. إذا لا بد أن تواكبه نفس العناية في العناية بهذه التربية من حيث المادة، من حيث المنهاج، من حيث المخرجات التي نتوخاها والمداخل التي ينبغي أن تكون للأعضاء قبل أن يتفاعلوا مع هذا البرنامج. على أي حال عمل يعني هؤلاء الخبراء هو الذي تم خضع عن الإطار المنهجي والمرجعي لهذه المنظومة. إذا انتقلنا من البرامج يعني عبارة عن دروس إلى فكرة المنظومة التي فيها إطار يعني فلسفي وفيها رؤية وفيها إطار مرجعي ومنهجي، ثم بعده تنبثق منه برامج تفصيلية. ونحن بحول الله تعالى الآن تم إنجاز المرحلة التمهيدية، وحاولنا أن يكون هناك نوع من الشمول في هذا المنتوج التربوي. فيه شق
معرفي، وفيه شق يعني قيمي، وفيه شق مهاري. ففي الجانب المعرفي في هذه المرحلة التمهيدية حاولنا أن تكون هناك محاور أساسية يحتاجها الإنسان في بداية سيره في هذا المشروع التربوي. فكان هناك محور يتعلق بالاعتقاد، يعني الإيمان بالله سبحانه وتعالى وملائكته وكتبه ورسله والآخر. ثم محور يخص العبادات، يعني فيه أساسيات، يعني الصلاة والصيام والزكاة والحج. ثم الخصائص العامة للشريعة، يعني أهم هذه الخصائص حتى يستوعب الداخل إلى هذا المشروع شمولية الشريعة وربانيتها وواقعيتها وصفة الاعتدال وصفة التوازن. وهذه خصائص مهمة نحتاجها لتكوين يعني من يستفيد من برامجنا، لأننا نستحضر هنا الرؤية التي وضعناها. فنحن نريد الرباني الأمين، ونريد القوي العليم، ونريد أيضا المجاهد الحكيم الذي يجاهد الانحراف والباطل حوله، ولكن بحكمة وبتدرج وتؤدى. إذا ما دام هذا المقاصد بهذا الشكل، لابد للبرامج أيضا أن تخدم هذا المعنى. ثم محور أيضا خاص بالحركة ومحيطها الإقليمي والدولي والمحلي. فكانت هناك مجموعة من الدروس فيها تعريف بالحركة وتعريف بالوحدة، يعني حتى يعني نكون أولا فكرة لدى هؤلاء المتعاطفين. إذا عرضت عليهم عضوية الحركة يكونوا فعلا قد استوعبوا ما هي هذه الحركة، من نحن وماذا نريد وما هي مقاصدنا. إذن فكانت هناك محاور تستهدف هذا. قلتم المتعاطفين، إذن هذا برنامج تربوي مفتوح للجميع؟ نعم، يعني المرحلة التمهيدية هي مفتوحة للأعضاء وغيرهم. هو وإن كان يعني مبدئيا موضوع للذين يستفيدون من العمل التربوي والحركة يعني لأول مرة، ولكن ما دمنا قد وضعنا منظومة متكاملة فارتأينا أن يخضع لها الآن الجميع، يعني القدامى والجدد، يعني حتى نضمن حدا أدنى يعني من المعارف ومن القيم والمهارات يستوي فيها جميع الأعضاء، ولكي تكون أيضا مدخلات للمرحلة الأساسية إن شاء الله تعالى التي سنشرع في تأليفها وفي جمعها يعني في خلال هذه السنة إن شاء الله تعالى، لتكون مهيئة السنة المقبلة بحول الله. إذا قلت هناك محور يعني معرفي، مجال معرفي، هناك أيضا محور القيم. فيه مجموعة من القيم التي باعتبار أن التربية عندنا ليست معلومات تتلقى وليس مسائل نظرية فقط، وإنما ينبغي أن تنعكس سلوكا وتنعكس اعتقادا وتنعكس توجها ومقصدا. إذن هذا الذي يستفيد من برامجنا لابد أن تنعكس هذا الجانب القيمي أن يكون حاضرا. فكانت في مجموعة من المحاور، مجموعة من الدروس، يعني من معاني الإخلاص ومن معاني الصبر ومن معاني الصدق والإيثار، وكذلك الأخلاقيات العمل الجماعي بشكل عام، ثم حب العمل والإحسان والإتقان والعفة. إذا مجموعة من الأخلاقيات ومجموعة من الدروس التي تستهدف. ولهذا في هذا النمط من الدروس ركزنا على القصص وعلى نماذج بشرية وعلى السيرة النبوية باعتبارها نموذج الأسمى للمسلم. منها يستقى الدرس ويبنى على هذه النماذج البشرية حتى يكون أبلغ في التأثير ويعني خدمة المقصد. ثم يعني بالنسبة للجانب المهاري، هذا الجانب في الحقيقة استفدنا مما عفوا على المقاطعة. إذن كاين الجانب النظري صدر فيه كتاب سابق، يعني هذا الإطار المرجعي والمنهاجي صدر وسبيل الفلاح ياك. وما نزل يعني هذه السنة هو يعني تنزيل لهذا سبيل الفلاح في مرحلة التمهيد.